السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في الحلقة الثالثة إن شاء الله من دروس l'Excel. Formation بسيطة للناس اللي يلاه غيتعرفوا مثلا على l'Excel. كما شفنا في جوج الحلقات الاولين، شفنا les bases، شفنا les bases ديال l'Excel وشفنا l'insertion texte. شفنا في الحلقة الثانية la mise en forme ديال ال texte. غنشوفو ان شاء الله اليوم l'alignement ولا ال fusionnement des cellules و les couleurs. Les couleurs واخا شفناهم في الحلقة سميتو، شفناهم déjà في الحلقة الثانيه، ما فيها باس، غادي نعاودوهم ان شاء الله. كما قلت لكم، اليوم غنشوفو l'alignement. L'alignement شنو هي؟ هي كيفاش positionner ال texte ديالي. مثلا عندي واحد ال texte، يا كنديرها في اليسار ولا في اليمين ولا تنسونطريها، واش عاوتاني واش كنديرها لتحت ولا الفوق ولا في وسط ال cellule. هادشي كامل، هاد l'alignement كدار في وسط ال cellule، ماشي في الطابلو كامل، يعني وسط هذيك ال cellule اللي خدام عليها. مثلا انا نشوفوا l'alignement. L'alignement ديما كما قلنا في الاول، une fois كنبغي نخدم على شي cellule ولا تنبغي ن appliquer على شي حاجة على شي cellule، ضروري خاصني نكون مسيليكسيونيها، خاصني نسيليكسيوني ديك ال cellule. مثلا ن appliquer على هاد ال colonne ديال ال colonne ديال colonne C، ن appliquer عليها واحد l'alignement. شنو هي؟ غنسونطري هادوك ال texte اللي مسيزيها فيها. L'alignement كاينه هنايا في هاد la partie. هاد la partie هي l'alignement. هنا كاينه la partie ديال خاصة بال texte، يعني ال type d'écriture و les couleurs و ال mise en forme ديالها. وهنا l'alignement، مثلا نسيليكسيوني هاد les cellules هادو من ال prénom، cellule prénom، نسيليكسيوني colonne prénom وغادي الينيها، غادي نسونطريها، كنسونطريها ولا كنرجعها à gauche ولا à droite. هنا بالنسبة لهادو اللي الفوق، هنا يا كنديرها لتحت ديال ال cellule ولا في الوسط ديال ال cellule ولا في الفوق ديال ال cellule. هادو وقتاش كنحتاجوهم؟ نعطيكم واحد l'exemple. مثلا هادي عندي هاد ال cellule، كما شفتو دابا، le nom حميد كاين في اليمين الفوق، نرجعو centré centré. شفتو الفرق كيفاش؟ نشوف مثلا هاد ايمن، هاد ايمن هنا، ايمن غادي نديرو في la gauche وغادي نسونطريه gauche centré، نديرو في لا نسونطريه سونطريه في الوسط وغنديرو في الوسط، غنديرو في الفوق. عاوتاني كريم، بالنسبة لكريم غادي نديرو لتحت وغادي نسونطريه. شفتو الفرق؟ هادي الوسط centré centré، هادي الفوق centré، وهادي centré لتحت. هذه هي l'alignement. ونقدر نتحكم مثلا في الطابلو كامل ديالي، في ديك ال texte اللي سيزيت كامل في l'Excel، نقدر نالينيها مرة واحدة بلا ما نبقى نسيليكسيوني كل cellule بوحدها. مثلا هناليني هذا كامل، نرجعه وسط centré، وناخذ la mise en forme، نرجع هاد سميتو ديالي كما كان. ها هي ال texte كاملة centré centré centré. Après غنشوفو ال fusionnement ديال ال texte. مثلا كما قلت في العنوان ديال الدرس، هو ال fusionnement ديال ال texte ديال ال cellules. كيكونوا عندي مثلا جوج ديال les cellules وكنبغي نفيزيونيهم. مثلا هنا قالوا لي nom prénom، خصك تفيزيوني هاد nom prénom، ما تبقاش غير nom بوحدها و prénom بوحدها. كنجي كنسيليكسيوني هادوك جوج ديال les cellules ديالي، كنكليكي هنا fusionner et centrer. هنا كيعطيني واحد ال message غيقول لك déjà ال texte، déjà ال cellule عامره، واش نكونسيرفيو هذيك اللي في ال gauche؟ كتقول لي OK، كيخلي لك prénom. دابا هادو جوج ديال les cellules مفيزيونين. مثلا غنفيزيوني جوج ديال les lignes. هنا فيزيونيت جوج ديال les cellules في une ligne. دابا نفيزيوني جوج ديال les cellules وانا هابط في ال colonne. مثلا هاد 15 و 16 نفيزيونيهم، fusionnement OK، صافي. تولي عندي هنا هما جوج ديال les cellules. هنا عندنا غير cellule وحده حيتاش فيزيونا، درنا la fusionnement ديالها. Fusionnement ديالها هي كاينه هنايا، هنا fusionner، هنا fusionner centrer. باش annuler fusionnement، كنجي كنسيليكسيوني هذيك سميتو هذيك ال cellule ديالي وكندير annulation fusion cellule، كيرجع ليا جوج ديال les cellules ديالي. حاجة اخرى، مثلا ملي كنكتب واحد ال texte وكن كنكتبها مثلا. Texte, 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 texte. الا لاحظتوا هنا في ال colonne i شنو طرا؟ انا خرجت ال texte ديالي لل colonne j. باش نقاد ال texte ديالي عندي جوج ديال الاختيارات: يا انا بغيت هذيك ال texte كيما هي مكتوبة تبقى نيشان، يعني في la ligne، ولا بغيتها مثلا ترجع السطر، ولا بغيتها ترجع السطر. مثلا بغيتها تبقى في la ligne، كنجي هنا كن glisser هذيك ال colonne ديالي باش تاخذ la taille ديال ديك ال texte اللي كاينه في هذيك ال cellule. Ou bien مثلا انا عندي texte بحال هكا وبغيتها تبقى ترجع للسطر، فين ما نسالي مثلا نفوت هذيك la taille ديال ال colonne ترجع ليا للسطر، كنجي كن cliquer على ديك ال cellule اللي فيها المشكل، كندير renvoi à la ligne. Automatiquement, une fois كنوصل لهذيك la partie، الحدود مثلا limite ديال ديك ال colonne، كترجع ليا automatiquement للسطر. Texte, texte. شو كما قلنا ال couleur شفناهم في الحلقة اللي قبل، واخا هكا كنعاودو نذكرهم، ماشي مشكل. مثلا كناخد ن sélectionner ال cellule ديالي وهنا كنعطيها ال couleur، choix ديال ال couleur. وصلنا للنهاية ديال الحلقه. نذكروا شنو شفنا اليوم. اليوم شفنا l'alignement، fusionnement de texte، شفنا les couleurs. L'alignement هو كيفاش ال texte ديالي بغيتها تكون، واش تكون في الوسط، في اليمين، في اليسار ديال ال cellule. هادشي كنهضروا على ال cellule. Fusionnement ديال ال cellule، عندي جوج ديال ال cellules، ثلاثة، أربعة، خمسة، شحال ما كانوا، كن sélectionner هم كاملين وكنجي لهنا fusionnement de texte، fusionnement ديال les cellules، كن fusionner هم، كنجمعهم كاملين، كيوليو عندي cellule وحده، كنولي بحال تنخدم في cellule وحده. نشكركم على تتبعكم، وان شاء الله نتلاقاو في الحلقة القادمة اللي غادي نشوفوا فيها déplacement، la copie du contenu. تهلاو فراسكم، ما تنساوش abonner و subscribe و like. شكرا بزاف.